اليوم جربت فيه الرامن الصيني اللي عندي شحال وانا سامع به. رحت لعند واحد في باب الزوار مقابل المركير، كيما كنتو تشوفوا GPS، هذاك واش لقيت disponible هذاك الوقت. حنا دخلنا قابلنا بكاتالوج تاع ماكله، بدا يورينا الصفحة الاولى، الصفحة الثانيه، les prix تاعو شفتهم بال 120 الف حتى 220. هي كنت انا وصاحبي حبينا ننوعوا في الماكله، دينا trois plats différents. اسمعوا les plats اللي ديناهم: 拉面، 饺子، 炒面. ما باليش est-ce que هما صح les plats هكا وسمهم ولا السيد يحرش بينا، واحدة من الزوج. بديت نجرب ناكل بزوج قصبات هادوك، mais ما قدرتش نكونتروليهم، لا غالب. قد ما سيت انا نحكمها هي تهرب، انا نحكمها وما تجيش. عاودت وليت الطريقة التقليديه، فرشيطه ودور. من داك كنت نسيي زهري وكان تصدق. نمد لكم تقييم خفيف على المكان، واش يوري لك في الكاتالوج ماشي واش جاب لنا. ورانا des plats معمرين اللحم et tout، كي جا ما كاش فيهم غير شوية ريحه اللحم. الماكلة هذه حنا عطيناها 4 على 10. خلصنا انا وصاحبي 450 الف باش ناكلو حاجة راهي كيف كيف كيما سباغيتي، يعني ما.